أعزائي متابعي قناة علم نفسك مع أحمد إبراهيم في مصر وفي رجوع العالم العربي. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حروف خط النسخ والتشكيل. وهنشوف النهارده هناخد حرف الدال نكتبه إزاي. حرف الدال من الحروف السهلة السلسة البسيطة جدا الفهم والجميلة في شكلها بنفس الطريقة. بصوا بقى. أول حاجة برضو هنبتديها نقطة، وبعدين أنزل مقوس بتاعه نقطة ونص، وبعدين بعرض القلم هنا دوران خفيف كده اهو، عرض نقطتين، دي الأبعاد بتاعت الكتاب بعد ما هنشوفها مع بعض. ايه؟ بص بقى، أول حاجة نقطة، النقطة بقى ايه نزود شوية، نقطة كده مثلا، وبعدين ننزل اسم مقوس، بعدين بعرض القلم دوران دي ازاي اهو، ادي شكل الدال. تضيف اللي هنا ده كده بعدها نقطة نص، بادئ بعرض القلم هو نقطة، وعرض الجزء ده عندي نقطتين، لما الجزء ده طالع لبره عندها مسافة كده اهو بينية، الاتنين ما بيخلصوش على خط واحد، لأن في مسافة بينهم نقطة صغيرة. اكتبوا مرة تانية كبيرة على حركة واحدة. خلي بالنا ان القاعدة دي متميزة كده اهو. الأول النقطة دي جاية بميل كده، دي نمرة واحد، بعدين الجزء ده نازل مقوس، وبعدين الجزء ده هنا جاي بالمنظر ده زي ما انتوا شايفين. تلاتة، الدال بتكتب على 3 حركات، هو حرف سهل جدا جدا وسلس، يعني مجرد ما تتمرن عليه 3-4 دقايق مش هتاخد عمليات هتحضر كتابته تماما. طبعا التشكيل زي ما اتفقنا، لو أسفل بيبقى ناحية اليمين، لو أعلى بيبقى ناحية اليسار. تمام كده؟ تمام، ونشوفكم إن شاء الله على خير الحلقة الجاية بحرف جديد من حروف خط النسخ. إلى اللقاء وأشوفكم على كل خير.